Azul azul, مرحبا يسون أثيكلت نظن هركولا سكيان بغا غروان la recette تاجديت la recette كيا مرة تخدم دي la chaîne. donc السكيان معاون طاجين شوفلور يفغد اشكيف اني غد ثمثوت سلفارين اني la farine complète فغد اشكي تدعني ارجو تدعني غتويم اكادوري ديوسان اصغري ديوسان او نديني كيف la vidéo متاكارا إتتارا كان كليكي في j'aime نقويت كفمية من la vidéo اكدو commentaire لاهيا كمية وتويم la vidéo تكمل. حبيبات كولا حباه كولا، نقول لكم مرحبا بكم مرة أخرى عندي. اليوم جيتكم فيديو متنوع ولا روتين متنوع. فيديو تاع اليوم جبت لكم فيه طاجين تاع الشوفلور، جا بنين، جا في قمة البنة. نقول لكم تبعوه ان شاء الله. اللي ما يطيبوش بهذه الطريقة يطيبوا ويرد لي بالخبر، مع مطلوع بالفرينه تاع القمح الكامل، جات خفيفة وجات بنينه ورافقتها بشوية فريت. كملوا la vidéo حتى تشوفوا الهدية وشكون جابها لي. Donc لاكي نكومونسي اكني لا ندني la recette ناغ ستمثوت ذاكي طفغ deux bols بورين اني غشي طوح الملح اني غشي طوح السكر إغ تجمعغ سوا مانتيات سحيو يغثر كلي ومن بعد خمغت سلبراميكس ام كذا وندني يقد يحيي شوية غير وكني البراميكس نون يتكولو شارع وني خياض مليح ال mélange اكيا وين وين ونسال البراميكس وندفكا غين يدي سيغ تسقيض الصباح نوثاس كان la farine normale. ذاكي يقضي ممكن كويا تخيض يضيق شوية ايوا كني اذ يروي طريبيه ايوا كني الجلوتين ادي فغال كلي و تفغ ثمثوت نون تخففت وثيها. لكن دماغ دار ال bol نينس تخدم خلطها شوية شوية الا يبدا la texture كي سيسينا غتحبس ما يدير ال bol يضيق نحوج ما طاس الوقت ذي دقيقة سمح فيا ذي دقيقة ديفع les résultats نيا يتحواجم voilà ما كحتوايم هكا. وبعد تجي غادي هي هجا côté ديالي كاينه تزوج اين نعم. حبيباتي في هذا الوصفة نسحقوا زوج deux bols تاع انا استخدمت السميد المتوسط، ملعقة شوية ملح، ملعقة سكر، شوية خميره الخبز استخدمت ملعقة كبيرة، وبعد شمختو مليح بالماء وبعد طحنتو بالبراميكس. الا ما عندكمش براميكس نمد لكم تدبيره، واش تديروا شمخوه في الليل ومن بعد ديروا هذه المرحلة اللي راني ندير فيها، ومن بعد بصح ما تديرولوش الخميره كي تبيتوه. لوك لا الا درتوه بالبراميكس معليش ديروا الفرينة خاطرش تديروه في تمتم. الا بيتوه ديروا برك شوية ملح شوية سكر وهذاك السميد شمخوه بالماء وخليوه حتى الصباح، ما تديروش الخميره حتى الصباح voilà. وبعد ذاكي راح نجمع عكس الفرينة ني complète نمشيو ندنيو تجم شوية يحيويه وتجم هذيا هذاك الخليط اللي خلطناه بالبراميكس خلوه يطلع، وبعد تجمعوه بالفرينة القمح الكامل، ولا ماشي متوفرة عندكم تقدروا تديروه بالفرينه normale. على بالي هذا السؤال يجيني. وبعد تخلوها تختمر على غرضها، وهي تختمر وانا ندير شغلي نكمل شغلي bien sûr. راني نوجد في الفطور هنايا. خدمت هذاك الشوفلور درتو في الماء يغلي شوية ملح وشوية خبز باش ما يطلقش الريحة باش ما تتعبقش ولا كيفاش يقولوا الدار بريحه ال chou-fleur. donc هذاك الخبز يمتص هذيك الريحة. وفي الطاجين نديرو شوية لحم، شوية بصل مرحي، ثوم والزيت. انا نستخدم زيت الزيتون كيما تعرفوا كولا، والتوابل عكري، كركم، شوية كزبر وراس الحانوت وملح. خلطت كامل المقادير وخليته يتقلى على غرض. اما كثوايا ذاكي خمع شوف لون ريغ كوامان ريغ شوية الملح، ريغ شوية بغروم ايوا كيني غادي يسوك ريحه نشوف لون تاعك وخم شوفلور سي الجهة تفغرا بيغي. انا زدغت في بصلت شوية تيشيرت، شوية بكسوم يا قاقا الكركم راس الحانوت، كزبر اكد شوية افيفي زكوا الملح تجي يتقلى وين ذانيقيا كيني دماغ ثمثوتينو اش هذا سخدمة اسارزا غاكواض la partie ياكي نغ l'étape اكيا يقد تخدم trois fois ميغويا اترزم هكاكيا. يقتوى يمثويا تشور الجفنة سيسينا تترزم حالة ما طروفوا مي قويا اتويم امكاث نستب. فوالا هنايا حبيباتي كي تشوفوا هذاك العجين تسقم سقم روحو ولا تجمعت هذيك العجينة، كسروا لها الخمير، وكي تطلع واحد 4 مرات كسروا لها الخمير كذلك، وبعد كسروا لها التخمار. فوالا كسروا لها التخمار 4 خطرات باش تطيبوها. هنايا زدت شوية زروديه، كسرت التخمار للمطلوع وليت لهذاك الشوفله قطعت لها شوية زروديه ودرت الزيتون يغلي، كل حاجة على ضربه باش هكذا الشغل تاعي يكون مسقم وميم طو يلحق لي في الوقت. الشوفلو راه يتغلى، الزيتون كيف كيف نخليه حتى يطيب مليح، تنحالو هذيك الملوحيه والمروريه. ومن بعد مرقت شوية هذاك الطاجين، خليت هذاك اللحم والجزر ولا زروديه يطيبوا على غرضهم. فوالا فوالا ما كثوايام كل شيء تبوا. انا كي ندينا ازبوني تجي ثمي بو بيان سيسينا ريغ طاجيني وميرني غلا كاروت جيرت، ومن بعد مرققت وجيرت يتبوا. شوف لوني ميك بوا غادي تكسا غا تقطرا سيسينا اتويم مكاثكم يعذاني وغير مي تمثوتني ذاكي ونتسناث غير كلش مي ترزيغ سينو تيمور لا فيديو باسكو تقع كولا بزاف تيغزي في لي فيديو ينم سي بور سا سنقاسا اتسيي غام كاس نقصا داير اثنا ثويا ما تخدماش لا فيتيس ايوا كان كان وثاقو مارا ديكولا وتويم لا فيديو ما تكفى وتسفايدي مطاس. فوالا ذاكي غنقرص تمثوتنا وميريغ ذخي وضفسي غير شوية بولن شوية الفارينه يمكن يدفع تحرشه شوية سفلى سيسينا تقرصو كاسي ضفسيين ما تسام لي بلاطو قرصت لي بلاطو نورمال جت تاي. فوالا ذاكي مي تكفيوك سو قرص تجا غاتاي ديال الغرض تنكدو غير شغي ويضنين الشغي نظام الواكي نشوف لي بوين الدماغ في ملايين ومارا شوية نراس الحالات شوية في زكا ذاكي كان شوية في بركان الملح هاد ميلونجي كلش وتسادي غادي ثملايين وثر غير داخل الزيت ايوا كني هذه قيوم. فوالا حبيباتي المطلوع هذاك بعد ما طلع لي ولا خمر لي 4 مرات، كسرت له التخمار قلت 4 مرات، وبعد نبدا نقرص فيه. نحكم في طبسي نحكم شوية السميد وشوية هذيك الفارينه، وبعد نبدا نقرصو بها، وبعد نخليها تخمر على جهة. وهنايا راني ندير في الشوفلور تاعي، بديت واسمو نديرو في البيض اللي درت له شوية فلفل كحل شوية فلفل حمر وشوية كزبر، ومن بعد بديت نجوز وشوية ملح. نحط الشوفلور داخل هذاك الخليط تاع البيض، ومن بعد نديه للمقله يتقلى في الزيت. voilà كي يطيب لي نديرو في la sauce هذيك اللي طيبة. الله الله ثورة ذاكي غاثن تمثوتنا غثويا اما كهتويم اتاوي غتسبواغ داخل وفرح ساكات سبوا. donc يقد تفمك غرفال ازولاني وكني غادي ياكل ورني زادن اخطا ما يفات يروح ونهار داخل فرح ناخد فرح ذينا اذي حرق ونتفاخ تمثوتني ونتصور ثكني تساين كل وتسرح تمر زاكوث ما تتشد تمر زاكوث وتكداري حيكني تقصحت. فوالا ذاك ثورس نزويو كل اولا نانيا ونروح اتنسب ذاك هنشوف لوني ام كي با. فوالا سيسينا غادو غير ما تمثوتني وتسبا اتاني هي لا سيربريز ثاني كادو يديوسان دواكيا ذا كادو سويس فرحه غير تصطاس باسكو سبوير كان دي هنا بوزايم كي تزرام مي مي دبوين واكيا فرحه يس سينا غير ثيوس ثيويثي كان دا كادو سينا مفك ربي الخير ان شاء الله. اينوك تبغي تطوض ان شاء الله مكسر بوغور اكيد يكسر بوغور اميني صحي تتصطس ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله مديني الدنيا ودني غالا صغير فرحة يسطس ذاكي كان يزمل غالا مديني. ثاني هي عساكي زنزاغ ثوسبايا ذاك ان شاء الله ثمثت بوساكي تفاغشكيت. حبيباتي ها هي الهدية اللي وصلتني وفرحت بها بزاف خاطرش راني محتاجتها. كانت في بالي باش نشريها وشراوها لي. شراتها لي لوستي الكبيرة لوستي وخلاص. نقول لها ربي يخليك ربي ربي يعطي لك واش تتمني ويحقق لك كامل امانيك وتفرحي بولادك ويخلي لك راجلك. واش نزيد لك؟ نقول لك شكرا شكرا. هاي لك المطلوع تاعي كيفاش خرج، خرج ما شاء الله وفي طاجين الله الله. نقول لكم ان شاء الله يا ربي المطلوع تاع اليوم يعجبكم. كملوا la vidéo، ما تنساونيش بال j'aime، ما تنساونيش ب les partages وال commentaire اللي يطلع لي بال moral. اتاني هي ثمثوتنا عم يدفع خاصك ني la première fois سباغ فرحة كيما تفقد اشكي تفقد تخففت وتفقد فيد داخي. اتان تمثوتنا توجد، طاجين يوجد، كلشي يوجد. سنة شوية les frites كان accompagner ديس طاجينه كينا كلشي فغد يكرز، كلشي فغد بنين. السلامة كان هني تجرب وذي دار حبيبتي. عامليك اطباق تاعنا نهار اليوم راهم واجدين. طاجين شوفلور خرج ولا اروع بنه والشكل تاعو رائع. نقول لكم جربوهم. المطلوع ما نحكيش عليه، خفيف خفيف ريشه وتاني بنين بهذيك الفارينه. شوفوا الطراوه تاعها، تقدروا تبليوها كيفاش يقولوا ما نعرفش، طبقوها كيما تحبوا خاطرش خفيفة وما ماشي معجنه. اللبابه تاعها تاكل بفرمشه عين. نقول لكم جربوها ان شاء الله يا ربي تعجبكم. شوفوها من الداخل راهي فارغة. بهذه الاطباق الرائعة نقول لكم ما تنساوش كولا، شجعوا كولا. ربي يخليكم، ربي يحفظكم، خليتكم في امان الله الى فيديو اخر ان شاء الله. les recettes نغ ساكي هتينا وجدت ثمثتنا تفغد تخففت والسيارة يكوي تفغد اشكيت اطاجين نشوف لو تهدر غير فلس فنين فنين ماشي ذكرى او ندينا جرب تنيد ان شاء الله هذا نطرا يزيم ان شاء الله. امشي تفعك دي les commentaires اثاك سياد واقي فغد ثان واقي فغد فرحة غطاس ان شاء الله وذ واقي تسيم ويدار مس الاخبار اذا ونديني كل عاد حمية كنا طاس ونديني جاكن دي لهنا، جاكن دي ثلويت، جاكن دي الامان. على فيديو ديتونا ان شاء الله. bye bye.